كلمة شكر قاصرة. أيها الشعب العظيم، عظيم أنت بإيمانك وبما يعمر قلبك من حب لله سبحانه، لدينك، لوطنك، للإنسان، بتمسكك بالحق والعدل، بصبرك وثباتك وتضحياتك، بإخلاصك ووفائك، بمواقفك المبدئية وعقلانيتك وسلميتك، والحفاظ على روح الوحدة بين أبنائك على طريق الله، بوعيك وخبرتك وبصيرتك، بشهامتك وعزتك وشممك. عظيم أنت يا شعب برجالك ونسائك وشبابك وشيبك وناشئتك، بعلمائك وأطبائك ومربيك ومعلميك ومهندسيك وحقوقيك ومحاميك وعمالك وكل فئاتك. أيها الإخوة والأخوات، يعجز لساني أن يبلغ حد شكركم وواجب الاعتراف لكم بالجميل، وإني لا أعترف صادقا بتقصيري معكم وعجزي عن الوفاء بما لكم علي من حق. لبيك يا فخيم، وأنا على ثقة. لبيك يا فخيم، لبيك يا فخيم، لبيك يا فخيم، وأنا على ثقة بأنكم وأنا على ثقة بأنكم لا تنتظرون الجزاء، لا تنتظرون الجزاء إلا ممن يملك الجزاء حقا، ولا يضيع عنده عمل عامل من ذكر أو أنثى، ولا يغني عن جزائه جزاء، ولا عن شكره شكر، ولا يبلغ جزاء جزاء. أنتم شعب إيمان لا يعدل جزاء عنده جزاء ربه، ولا يرضى عن جزاء ربه بجزاء. شكرا وألف شكر لكم أيها الشعب العظيم، وحالفكم النصر والتوفيق والسداد.